كنشوفهم انايا كيمشيو لطابيرولو هو الاول، كيضربوا لك واحد نص ساعه ثلث ساعه لارب ولا ساعه المكانه ديال الطابيرولو، عاد كيدخلوا يضربوا لك الحصه. هذا غلط كبير اللي كيديروا النساء بحال هكا. انت عندك الحصه كيف قلت لك ديال الفخذ ولا الصدر ولا الكتاف ولا الظهر، ضربي واحد 10 دقائق كافياك ديال البيكالا ولا الطابيرولو، سخني الدات ديالك، طلعي فيك الدم ديالك يسخن كامل، وداك الساعه سيري خدمي الحصه نتاعك ديال اللي بغيتي. ملي كتكوني كتخدمي الحصه نتاعك كتكون عندك الجهد، كيكون عندك موتيفاسيون، كتكون عندك القوه، كتخدمي الحصه نتاعك وانتي عندك طاقه ايجابيه. ولكن الا كنتي ضيعتي الطاقه الايجابيه ديالك في الطابيرولو ساعه اللارب ولا ساعه المكانه ولا نص ساعه، انت ضربتيها كامله، الجهد كامل مشالك، الطاقه كامله مشاتلك، ما كيبقالكش تكملي الحصه نتاعك. كديري في المكانه هكا كتلقاي ساعه ونص ها هي مشات، كتقولي ترينيت مزيان، ولكن عرقتي وخرجتي الجهد نتاعك. ولكن الحصه اللي خصك انت تضربيها ما استفدتيش منها مزيان. كيف قلت لك 10 دقائق فوق الطابيرولو ولا بيكالا كافياك، كتسخني الدات ديالك. مور داك الشيء كتمشي تضربي الحصه نتاعك اللي عندك كيف بغيتي. كيف قلت لك اما السكوات اما الصدر اما الظهر اما كتاف، ديك الساعه تضربي الحصه اللي بغيتي كيف بغيتي. ملي كتسالي الحصه نتاعك ديك الساعه يمكن لك ديري 30 دقيقه ديال الطابيرولو. علاش؟ قبل درت 10 دقائق طابيرولو كان عندي الجهد، مازال عندي الجهد ومازال نضرب، حيت علاش؟ عندي الحصه نتاعي خصني نخدمها مزيان، وعندي الجهد خصني ضروري الطاقه وخصني موتيفاسيون باش نضرب الحصه نتاعي كامله. ملي كنسالي الحصه ديالي كامله واخا كنعيا كتبقى لي واحد 30 دقيقه شنو خصني ندير بها؟ نمشي نضربها طابيرولو. طابيرولو كنتمشى فيه بشويه وانا غادي وكنزيد حتى كنسالي. الا ضربتي طابيرولو هو الاول اش كديري انت؟ كل ما كتزيدي تسخني كل ما انت كتزيدي في لامارش، كل ما انت كتزيدي في السرعه، ولكن الطاقه ديالك كامله كتخرج. هادشي اللي خصك تعرفيه. الا خرجتي الطاقه كامله ديالك في طابيرولو راه الحصه ديالك ما تضربيهاش 100%، تقدري تضربي 40%، 50%، 30% في الحصه نتاعك. ولكن الا ضربتي 10 دقائق في طابيرولو يمكن لك تضربي الحصه ديالك 100% وتستافدي منها 100%. مور الحصه نتاعك عاد ديك الساعه سيري ضربي الكارديو، عاد ديك الساعه سيري ضربي طابيرولو. ملي كتسالي الحصه نتاعك نص ساعه ديريها في طابيرولو، حيت علاش؟ ملي كتكوني عيانه كتمشي كديري لا مارش بشويه عليك، كتستافدي، كتحركي لو كور ديالك كامل. حيت علاش؟ ما كتخدميش بالقوه، ما كتخدميش بالطاقه بزاف. حيت علاش؟ ملي كتكوني داخله على الاول كيكون عندك واحد الطاقه كامله، الطاقه هي اللي كتكون خدامه لك فوق داك الطابيرولو. باش كتدخلي لاسان باقي ما درتي والو، كطلعي فوق الطابيرولو الطاقه هي اللي كتخدمي هذاك الساعه. ولكن الا مشالك الطاقه مشالك كلشي. الطاقه خصك تخدميها في لونطريمون فوق الحصه اللي عندك، خصك تخدمي داك الجهد، موتيفاسيون، الانرجي ديالك كامل خصك تخرجيه في الحصه نتاعك. مور الحصه يمكن لك تضربي طابيرولو 30 دقيقه حتى ل 40 دقيقه اللي بغيتي انت، ولكن كتضربيها وانت كتسبيري، كتضربيها وانت مرتاحه بشويه عليك، وهكا كتكوني كتستافدي من الحصه ديالك ديال الميسكيلاسيون وكتستافدي من الحصه ديال طابي رولو، وهانتي كتخرجي بواحد النتيجه ايجابيه. هذا الكلام كيتوجه للنساء، حيت اكثريه النساء اللي كنلقاهم هما اللي كيديروا هذا البروغرام هذا. حنا الدراري ما كنديروش هذا الشيء. حنا الدراري علاش كتلقاي الواحد كيكون عنده كتله مزيانه، كتكون عنده فورمه مزيانه، كيعرف شنو ياكل، كيعرف ينقي الماكله نتاعو، كيعرف شنو يدخل شنو يخرج، كيعرف وقيت لونطريمون. عندي واحد الحصه قويه، عندي واحد الحصه ديال الرجلين اللي خصها الجهد، خصها الموتيفاسيون، خصها نعطيها حقها. شنو كندير؟ كنمشي كندير بيكالا ولا طابيرولو 10 دقائق كافيين، كنمشي كنسخن الرجلين في الوصول. ملي كنسالي من الوصول داك الساعه كندخل
للبرا نتاعي. ديك الساعه كندخل نعمر الدياسك نتاعي ونضرب الحصه ديالي كيف بغيت، وكنسالي وكنمشي بحالي بحال هكا. ونهار الا بغيتي ضربي طابيرولو هو الاول، ما عليك نهار الكارديو. نهار الكارديو ملي كضربي طابيرولو كتخدمي الكرش نتاعك، كتدخلي الجناب، كديري كلشي. مور هذا الفيديو دابا نحط لكم فيديو ديال الصمطه ديالي باش دخلت الجناب ديالي هنايا وكيفاش خدمتهم. هذا البرنامج كيخص بزاف د البنات اللي خصهم يديروه، حيت علاش كتكون عندهم الكرش التحتانيه. دابا نعطيكم البروغرام ديالكم كيفاش الكرش التحتانيه الا بغيتو تحيدوها ولا بغيتو تدخلوا بحال هذا الشيء هكا باش تولي عندكم فورمه هنايا مزيانه ويولي عندكم الكرش داخله. ونوريكم الصمته اللي خصكم تستعملوا، الصمته اللي خصها تستعمل باش تدخل لكم هاد الجلب، ماشي كاع الصماطين كيدخلوهم. كاينه صمته خاصه اللي تقدر تستافدي منها من هنا. دابا نعطيها لك وتشوفيها. وهذا الفيديو كيخص اكثريه النساء حيت هما اللي كيديروا داك الغلط، كيمشيو يضربوا لك طابيرولو بالنص ساعه 40 دقيقه هو الاول، ابخي عاد كيضربوا الميسكل. كنقول لك انا من عند البلاك وولف اللي نقول لك هذه النصيحه، ضربي طابيرولو 10 دقائق كافيه نتاعك وسيري دخلي ضربي الحصه. تسالي الحصه ديالك ديك الساعه ضربي طابيرولو نص ساعه نتاعك. وتحياتي